الأشغال تشرف على نهايتها في فندق ستريجيس تمودا بأي الفاخرة للضيافة في المغرب، ليحمل الفندق الجديد اسمها في قلب تمودا بأي الواقع في شمال غرب المملكة قرب مدينة تطوان، الذي سيصنف من ضمن الفنادق والمنتجعات الفاخرة. وسيكون الفندق ضمن منتجع لا باهيان بلانكا الفاخر، والذي عملت على إنشائه شركة إيجل هيلز الخاصة للتطوير والاستثمار العقاري التي تتخذ من أبو ظبي مقرا لها. وقالت المجموعة الدولية العاملة في قطاع السياحة إن المنتجع الجديد سيتمتع بطابع مغربي أصيل ساحر يستحضر إلى الأذهان الإرث الأندلسي العريق بتصاميمه الفاخرة وخدمته عالية الجودة، فضلا عن تقديمه خيارات متنوعة وفريدة للمأكولة والمشروبات. وقال أليكس كيرياكيديس الرئيس والمدير التنفيذي الماريوت الدولية في الشرق الأوسط وأفريقيا: لطالما ارتبط اسم المغرب كوجهة خاصة للمسافرين الباحثين عن الفخامة والثقافة والأصالة، ولهذا السبب يعتبر سانت ريجيس تمود بأي إنجازا مهما لعالمة سانت ريجيس في إطار مساعي توسعها العالمي نحو المزيد من الوجهات التي تلبي تطلعات الجيل الجديد الباحثين عن الفخامة. وأضاف كيرياكيديس: نثمن علاقتنا مع إيجل هيلز، ونتطلع قدما إلى تزويد ضيوفنا بتجربة منقطعة النظير تجمع بين أصالة المغرب وبصمة سانت ريجيس المميزة في عالم الضيافة. ويتيح ستريجيس تمودا بأي لضيوفه واحدا من أروع الشواطئ في العالم، فيما يتوقع بأن يصبح المقصد الأول في المدينة، حيث يضم الفندق 100 غرفة وجناح فاخر ذي إطلالات بحرية ساحرة، مع تقديم الخدمات والمزايا التي لطالما اشتهرت بها عالمة سانت ريجيس، بما فيها مفهوم المساعد للشخصي. وتتضمن مرافق الترفيه ناديا صحيا، وحوض سباحة، ومركز لياقة مزودا بأحدث التجهيزات. كما سيشتمل الفندق على خيارات مناطق مخصصة للقاءات والاجتماعات، ما يجعله خيارا نموذجيا للفعاليات المختلفة. وقال محمد المريني المدير العام لإيجل هيلز المغرب: نفتخر بشراكتنا مع ماريوت الدولية عبر علامة ستريجيس ذات الإرث العريق والخدمات الرائدة، ونرى بأن ستريجيس تمودا بأي سيرسي معيارا جديدا على صعيد الخدمات وتميزها، ونطلع قدما إلى الترحيب لضيوفنا ليختبروا بأنفسهم هذا المفهوم الجديد للفخامة. الفندق المصنف 5 نجوم يتميز بطابع مغربي أصيل، ويشتمل على 100 غرفة على مساحة 19.500 متر مربع، من مساحة إجمالية 35.58 متر مربع على الساحل ضمن منتجع لا باهيا لنكا. وتزدهر الحركة السياحية في منطقة تمودا باي لدرجة أنها أصبحت من مقاصد السياحية المحببة للأجانب في فصل الصيف. يشار أن منطقة تمودا بأي الواقعة في أقصى شمال للمغرب سميت بذلك نسبة لمدينة تمودا الأثرية بتطوان، تجعل القادم إليها يعيش أجواء حالمة ورائعة بفضل الشواطئ الرملية التي تتميز بهذه المنطقة الساحلية. وتمودا باي تمتد لمسافة 25 كيلومتر، وتسخر بكثير من المنتجعات السياحية والمجمعات السكنية الفاخرة. وفندق سانت ريجيس سيعزز البنية التحتية السياحية لخليج تمودا بأي، وسيمكن السياح الراغبين في الاستمتاع بمناظر الطبيعة الخلابة بمناطق من على شرفاته.